كي خوت، كلشي بخير، امور هانيه. الله يسخر لكم ان شاء الله في العيون، والله يسخر لكم ان شاء الله في هاد ناحية كلميم اللي غيطلقوا غدا ان شاء الله. كما كتعرفوا اليوم الجمعة وغدا السبت، اذا غدا غيطلقوا ان شاء الله باذن الله على حسب الجو، والله يسخر. وتحية للمكاتب اللي مشرفة على هاد المسابقات هادو، جنود خفاء بدون استثناء، كاع الاخوان اللي ساهموا في انجاح هذه المسابقة كنشكرهم جزيل الشكر، والله يسخر ان شاء الله. فديما ديما كتكون شي حاجة كنبغيو نعلقوا عليها. هاد الايامات مشينا عند واحد الاخ اللي هو واحد البطل كيضرب في جمعية وفاق النصر وكيضرب في الفيدرالية، الكل كيعرفو، اللي هو سميتو البيض. ومشينا عند واحد اخر سميتو المسالك عبد جليل، حتى هو بطل كيضرب في الجمعية وكيضرب في الفيدرالية. ومشينا عند ابراهيم المسالك الاخ ديالو، حتى هو معروف على الصعيد، حتى هو بطل وبطل كبير، حتى هو سميتو ابراهيم المسالك، كيضرب في الجمعية وكيضرب في الفيدرالية. ومشينا عند الاسطورة البطل الكبير اللي هو الكرد عبد الرحيم، ودرنا معاه فيديو بانه غادي يرجع للميادين. هذاك السيد بطل داخل الجمعية وبطل داخل الفيدرالية. حتى لهنا كلشي مزيان ياك، حتى لهنا راه كلشي مزيان. المهم دابا اللي كنشوف انا هو بعض الناس الله يهديهم، بلاتي نقدو الكاميرا. دابا شي واحد ما عندوش مع شي واحد، دابا حيت كل واحد عنده عدو وعنده الصديق ديالو، وهذوك العديان اللي عنده بحال كتقول شي حاجة نبتات في الارض بلا ما تزرعها، انت ما عندك معاه حتى مشكل ولا عدو ديالك، غير شي واحد عمرو عليك او لا وشوش ليه في ودنو او لا دبر عليه، المهم ولا عدوك فابور، انت ما درتي ليه حتى حاجة. دابا بحال دابا الابيض درويش كيضرب في الجمعية وكيضرب في الفيدرالية، المسالكات بجوج كيضربوا في الجمعية وفي الفيدرالية، وحمامهم ضارب عند الناس. اسمع مزيان، حنا ما كنمشيوش نطبلوا لشي واحد اللي هو ما لاعبش او ما ضاربش وكان ماشي بطل وكنقولوا ليه راك بطل. مشينا عند واحد السيد بطل ديال سماره، يعني ديال المسافة، جوج هما كاينين في السلا، مشينا عندهم ودرنا معاهم فيديو. واش هاد الناس ماشي ابطال؟ واش ما بيتوك في الزنقة؟ واش انت يا عندك هذا ولا ما عندكش؟ وخمم مع راسك، الناس ضربوك بالوقت وتصور في المسافة وانت ما ديكلارتيش في نهارك، هما راه تنافسوا مع الابطال، بيتوك في الزنقة. ودابا انت كتقول علاش ازولاي مشى عدد الناس؟ بحال واحد مكومونطي ليا ومصيفط ليا في الواتساب، انا مسحت هذاك الشيء. علاش خليتي كازا ومشيتي حتى للسلا باش دير contrôle لواحد السيد؟ واش انا تابع لك انت؟ واش انا خدام عندك؟ ها غتكوموندي في تقول علاش مشيتي وعلاش ما مشيتيش؟ لا، انا خدام راسي، نمشي قد ما بغيت. غير دابا ملي كنصور شي واحد وكنلوحو واحد اخر ما عندوش معاه، كيدخل تيبدا يكومونطي بشي فيسبوك مزور، هادشي ديما كنعرفوه، ديما هادشي عشناه قديم. وتيبدا يقول ازولاي الزرقاء والمرقه الدجاج. دابا انا مشيت لعندك انت وانت ساكن في قرطه حنة، ها واش ما غيدركناش الغداء عندك ولا العشاء؟ ولا انت يهودي ماشي مسلم؟ حيت الناس المغاربة معروفين بالكرم، وخا يعمر لك برد ديالاتي، ها وانت درتي واحد الخدمة ما غتخلصش عليها. حيت واحد الناس دابا كيضرب واحد الفيديو ودايرين فيه المرقه. والزرقاء، الدجاج من هنا، اللحم من هنا. راك جيعانه انت اللي كتقول هادشي، والله حتى جيعان. الحمد لله. هانت عرقنا دجاج وعرقنا زرقاء ولا مرقه، وموت انت، يلا موت. وهذوك الناس اللي دايرين فيديو وضروك، هذوك راه ابطال عليك. وسير شري الحمام، سير شري الحمام ها وليدي، شري الحمام ونافس الابطال وابقى مقابلني انا. الدجاج كليناه، الزرقاء درناه في جيبنا، وابقى انت مقابلني. لعبني جي لقاك حاضيني، صحابك حنيني ساعة انت حاضيني، وابقى حاضيني يا وكون هادشي كديروا راس، راه كديروها لسيادك، كيحرشوك كيديروا لك ال télécommande وكتبدا تمحن وتقطع وتقاد وتصاوب. مالك يا خويا وكديها النعله. حنا راه كنشوف بحال هادشي كنقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. وانا نعاونك اجي عندي، انا نعاونك. هادشي اللي كدير فيه راه ما خدامش لك. ها باش نقول لك، شي واحد كيعيط عليا شكون هو هذا؟ على كل حال خليتها من بعد ونعيطوني نكملوا مع جبد البلا، فهمتي؟ والله العظيم اخويا. شوف انا ملي كنشوف بحال هادشي كنعرف راسي راني مهم، والحمد لله هذا من فضل الله تعالى. الباب اللي دقيناه كيتحل في وجهنا، واللي مشينا عنده كيكرمنا ماديا ومعنويا. وموت انت، بقى تابعني، ما غادي مني والو، لا حق لا باطل. انا عندي هاد التليفون وكندور والحمد لله، وجهي نقي، ما ناصب على حد، ما كاذب على حد، ما كيتسني حد، ما كندي ديال حد، وما حاسد حتى واحد. انا اللي ضرب كنقول لهم مبروك عليكم، مشي عندو، ما كاينش المشكل. ونسيتي الحولي ما عندكتيش في واحد البلاصة، درتي عاد الدجاج من هنا والدجاج من هنا واللحم، راه ضربنا حولي في السطات، تا هو نسيتي ما كتبتيش تا هو ولصقتيه تما. راك جيعان اوليدي، والله راك جيعان، حاضيني. اللهم لك الحمد وبصحتي يا خويا، ودرتي معايا زوين. حتى اللي ما كانش كيدير الدجاج غيدير الدجاج، واللي كان كيعطيها قرفيه غيعطي زرقاء دابا. ولا حول ولا قوة الا بالله. انا شنو نقول لك، الله يخلصك على قد نيتك. راني مخدام مع سيدك وغدا يجري عليك، وبقى تابع سيدك. هو راه حاط راسو مريح ومكون، وانت فيما تدور تلهت. وسير راه يدبر عليك، عوض ما تكتب على سيادك كتب عليا انا. الحمد لله انا طالقه واحد 20 حبه راه مشات لتكانت، وغدا غادي نريح في السطح ومولع مع راسي. ديكلاريت ما ديكلاريتش، اللهم لك الحمد. المهم انا كنتسنى هذيك اللقطة ديال هي جات وقاعدة تكون الراس. ديكلاري ما ديكلاري حتى. وربما هاد خاينه هذا اللي كيصوب هاد الفيديوهات ويقطع ومحن كون كاع ما مولع، كارينو دافعينو. ولا اله الا الله خويا. المهم حنا راه كنديروا واحد العمل اللي كنتجازاو عليه، كنديبلاصاو عند الناس، والناس راه مسلمين، وكتعرف المسلمين راه والمغاربة راه بلاد الكرم، راه ما يخليكش كما قلت لك واخا برد ديال. وكنأديو واحد، اسمع ملي كنديروا فيديو شي واحد غيبيع الحمام راه غيبيع الحمام، يعني هذا العمل كنتخلصوا عليه حنا كاعلاميين. حنا ما غنتبعوش في حلال ديالو، الله يسهل عليه هذاك اللي غيبيع الحمام، الله يسهل عليه. حنا une fois كنديروا ليه فيديو وكيخلصنا عليه، لانه هذا راه غيبيع ويشري. اما واحد ضارب بطل مشينا درنا ليه contrôle، هذاك داخل في نطاق الولاعه، هذاك حرام عندنا نشدو من عنده شي. اما واحد غيبيع ويشري يعني راه غادي يدور على غيدور الناعوره، يعني هذا حنا كنتخلصوا من عنده. وما عمر شي واحد نتحداك قلت ليه يعطيني ولا شحال غيعطيني، اللي كاع عطاني شي حاجة نقول الله يخلف. راه فيها transport، فيها بزاف د الحوايج، فيها ال connexion، فيها بزاف ديال الحوايج. وبصحتنا كلينا وشربنا وتخلصنا وتبارك الله عليك ابوتيتي، اخبار في راسك وسير غتبقى بحال ماك وكديها النعله، والله الا كديها النعله. المهم انت الا ضرك الكرد واعر عليك، الا ضرينك المسالك واعرين عليك، الا ضرك الابيض واعرين عليك، ولا ضرينك هذوك الناس ديال الفسلاق، هذوك الناس اللي ضاربين الفسلاق ومشينا عندهم درنا contrôle. حيت شحال من واحد صيفط ليا ملي مشيت عند هذوك الناس. وضروا الحال، ولكن جاوبهم هو، ما تجاوبنيش انايا. انا دبرتي عليا وليد، فهمتيني؟ مرحبا بك. حتى حنا خصنا نديروا الفيديو وناخذوا عليه ثاني ال buzz، وهادشي اللي كاين. وحنا شنو هي خدمتنا؟ هي الفيديوهات والتصاور. ولكن انا ما كنقص من شي واحد ولا نطيح من شي واحد، لا، حاجة مع الله. حنا دابا راه كنجاوبوها مول الفعله، راه ما كنسميو حتى واحد، واش فهمتيني؟ خاص اللي غادي نقول لك هو الله يشافيك الا كنتي مريض، الله يشافيك. المهم انا ملي كنشوف بحال هادشي كنعرف راسي راه واصل، والله العالي العظيم الا كتفرحني. او حتى هادشي تقول عباد الله ما كتنعش، ازولاي واحد ليهم هنا، واحد ليهم، والله الا واحد ليهم. اللهم لك الحمد، بخير وعلى خير والله العظيم. كيتك انت، حنا مشينا لبرا، مشينا لاوروبا الحمد لله مع الناس، وتسرينا عند النجوم اللي ما عمرك شي كتشوفهم تاع في التصاور. والمغرب راه ما كاينش شي سطح ما طلعناش ليه، ما كاينش شي مدينة في المغرب وما مشيناش ليها، وكلهم خوتنا وحبابنا. الباب اللي دقينا ليه كيتحل، واللي عيط عليا تنقول ليه مرحبا، خصني نمشي عندهم. وكيتك انت شكون كتعرف وشكون غيحل عليك الباب؟ اقول لي تقاداو لك، ما بقيتيش كتبيع وتشري. ايوا الفاهم يفهم. المهم انا راه انا معاك اوليدي. ها الصيف يلا غيبدا، غندير واحد ال parasol في السطح، فيديو راه فيديو، والضحك والنشاط. تهلا بواتيتي، ما تبقاش تحرش بنادم، اخرج دوي انت باش نجاوبك انت. تحية لجميع الخوت والحباب متبعي القناة العالمية، خوتنا وحبابنا اللي كيبغيونا من القلب. المواليع المواليع المواليع، ماشي المخاليع، حيت كاينين المخاليع وكاينين المواليع. كاينين صحاب المصلحة، صحاب البيع والشراء، هما اللي كيضرهم بحال هادشي. تيقولوا دابا مشى داير لي فيديو انا ما غنبيعش ونشري. لا حول، ما كتعرف بلا الرزاق هو الله، راه ماشي الفيديو هو الرزاق، الله الرزاق هو الله. اخدم على راسك، تولع وخدم وديها في حميماتك. شوف غتضرب غتخلص، غتبيع وتشري، وخليك زوين وبيع بالصفا، بيع بالمصداقيه والشفافيه باش الناس يجيو عندك. اما والو ما غدير والو، ما غتبيع وتشري وتبقى حاضي. شعيب راه كيبيع ويشري، وانت بقيتي حاضي. الدمدومه الدمدومه بقيتي حاضي، ها كتضحك عباد الله الفيديوهات وتصاور، بقيتي خلق. كتجي تشوف في الاخر كتلقى انت اللي خاسر، والله العظيم الا كتخسر اكثر من داكشي اللي كتصور. ما بغيتش نهضر بزاف، نقول شي حوايج بزاف، حيت شحال من واحد غيقول واقيلا عليا، هذا واقيلا داوي معايا. المهم باقي ما بيناش بزاف ديال الحوايج. كنتي محرش شي واحد وجر ليه السلسلة، هذاك الكلب ديالك جر ليه السلسلة، قول لي تقعد السيد راه يعضك، فهمتي؟ وحنا الحمد لله معروفين في الساحات ديال الحمام الزاجل، لا في المغرب ولا في اوروبا، اسمع مزيان، ولا في اوروبا الحمد لله. اللي كنعيطوا ليه كيقضي لنا الغرض، الناس كتعرفنا بوجهنا احمر والحمد لله. عرقنا الدجاج، عرقنا لحم، وعرقنا فلوس، وهذا من فضل الله والحمد لله والشكر لله. وتهلا بواتيتي، نتمنى ان شاء الله يكون ال message وصلك. هذا الجزء الاول وباقي الجزء الثاني جاي. تهلا بواتيتي، كل خير في داره. وجي مرحبا بك والله العظيم تنكبر بك بالله العلي العظيم. تاكل وتشرب تيخرجوا عينك، تيبان فيك الحق، ويبرك وتبرك لك الملحة في الركبة. وتهلا عاوتاني بواتيتي، تهلا. هذا تولع عليا مع راسك. هذا ها الولا شتي احتراماتي للخوت والحباب والصحاب الغيرين على الولاعه.